عليكم الزينات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اش كتعاودوا؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في القناة ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. ان شاء الله اليوم غادي نمشي ندير بكم واحد الجولة خفيفة ظريفة هكا في واحد السبا اللي زوين زوين بزاف وغير قريب الناس ديال كازا. هكا راه سبا زوين وفيه داكشي في المتناول، الاثمنه في المتناول الصراحة، وداكشي غزال ونقي وواحد الراحة نفسية كتحمق الصراحة. كتدخلي في شكل وكتخرجي مرتاحة وبخير، والنفسية زوينة والنفسية ال moral طالع 100%. غتبقاو معايا اليوم ان شاء الله، غنمشي عندها، غتجي عندها واحد العروسة، غنصور لكم ان شاء الله الاجواء كيفاش كتكون. راها زوينة زوينة بزاف والله العظيم غادي تعجبكم. واحد الجو عندها غزال في السبا، عندها الحمام، عندها تبارك الله les salles ديال les soins ديال الماكياج ديال والولد عندها كيصايب زعما كاين les soins الشعر غزالين والاثمنه في المتناول وزوينين وغادي يعجبوكم ان شاء الله. وكنتمنىكم تجيو عندها وتزوروها. انا غنصور لكم فين كاينه بالضبط. هي كاينه في السبيل كازا، يعني السبيل حدا سيدي مومن. كيف ما كتشوفوا هنا نزلت في الشارع تحت، الشارع ديال السبيل راه لتحت، وطلعت هاد الطلعة هادي. ها هو سبا، هو هذا سميتو دار الخليفة، سبا دار الخليفة هو هذا اللي كتشوفوه. و en face ليه راه معروف، يعني في السبيل معروف الشارع. غتطلعي مع هاد الطلعة هادي تلقاي parking، غتطلعي شوية تلقاي هاد القهوة و en face ليها السبا هكا دار الخليفة. راه زوينة البنات، هانتوما معايا ان شاء الله غادي تشوفوه. والسيدة ديالو الله عمرها دار. السلام عليكم، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ الله لا يخطيك، بارك الله فيك. دايرة مع الصحيحة، ربي يخليك. السلام عليكم. المهم هذا هو الصالون سبا اللي قلنا، اللي قلت لكم غندير لكم واحد الجولة فيه. هذه هي السيدة مولات المحل امينه، مرحبا بكم. المهم الله لا يخطيك، بارك الله فيك. هذه السيدة الله عمرها هذا، بارك الله فيك. الله لا يخطيك، الله لا يخطيك. راه عندهم هذاك الشيء غزال الصراحة، يعني جينا وشفنا داك الشيء زوين بزاف. المهم هادو هما البنات اللي خدامين. السلام عليكم. السلام. الله لا بارك الله فيك، الله لا يخطيك. المهم هذا هو الصالون هنايا فين كيصايبوا، كاين الحمام. انا غادي نبقى معكم مرحلة بمرحلة ان شاء الله. هذه بلاصة la manucure، هنا بلاصة la manucure هنايا. هذه بلاصة la coiffe، هنا la coiffe كما كتشوفوا. وهذا هو le technicien ديال الكوافور اللي عندي، هو هذا. هو المهم لا جا عندك شي حد من المتتبعين ديالي تهلا فيه. اشنو سميتك بعدا؟ هشام. متشرفين. و les soins protéines، يعني كدير les soins كاملين ان شاء الله، les extensions، اي حاجة كتعلق بالشعر مرحبا ان شاء الله. المهم راه كيصايب داكشي غزال ديال الشعر ديالها، شنو كيحتاج. مرحبا بك انت. الله لا يخطيك، بارك الله فيك اخويا، الله لا يخطيك ان شاء الله. هذه بلاصة البيديكور، هنا بلاصة البيديكور. هذاك الشيء غزال تبارك الله كيف ما كتشوفوا، design حتى هو غزال. هادو البنات les esthéticiennes ات المهم كاملين الله يعمر هذا، زعما كيتهلاو في les clientes والله العظيم. المهم ان شاء الله غادي تشوفوا معايا دابا لما غنهبطوا تشوفوا معايا الحمام و les salles اخرين ان شاء الله. المهم هنا كما كتشوفوا حنا طلعنا الفوق، كاينين بزاف les salles هكا. ال salle الاولى كيف ما كتشوفوا امينه، نبداو من هنايا. هادي la salle de soins، هادي la salle de soins. تفضلي. بسم الله. la salle de soins de visage و la salle اللي تنديرو فيها ال microblading وال glaçage des lèvres. كيف ما كتشوفوا داكشي راكم عارفين، كاينين plusieurs gammes باش كنخدموا. كنخدموا ب des gammes haut de gamme، كنخدموا ب Académie، ب Être Belle، كان عندنا les appareils ديال ال rajeunissement، او ما غنوريهم لكم après. يلا هانتوما معايا كيف ما كتشوفوا، راه داكشي غزال تبارك الله كيف ما كتشوفوا. هانتوما هاد la salle هادي salle de massage، salle de massage. غادي نوريكم. كاينه، تفضلي. بسم الله. كاينه les massages، bien sûr ال massage manuel. عندنا هذيك l'appareil ديالاش؟ ديال lipocavitation اللي كتهرس هذيك la troisième couche ديال الشحمه اللي كتكون غليظة وقاصحه، اللي ما كتكون صعيبة، اللي كتكون صعيبة كتخدموها بهاد l'appareil. كنهرسوها بهذيك وعاد كنديروا ال massage manuel. après هذيك ضروري كنديروا هاد الاخرى ديال ال drainage. هذا ال drainage، هذا ال drainage lymphatique بهاد l'appareil. نتوما كتعرفوا المزايا ديال ال drainage lymphatique، فيه بزاف ديال المزايا، كيحرك la circulation sanguine، يعني الدورة الدموية، voilà، كيحيد اللي عندهم، حتى الناس اللي عندهم هذاك rétention d'eau، اللي عندهم الماء في le corps كينفخهم، الماء كيكون في الركابي في الرجلين هكا. الناس اللي عندهم البرودة بزاف كيلاقي بزاف الناس، هذا مفيد. صاحبتي كديرو، يعني قالت لي ال drainage زوين مهم بزاف. هادشي هذا ضروري كيدار مورا هذيك la يعني كدار هاد l'appareil من وراء ال drainage، كدغيني هذيك la cellulite كنخرجوها facilement. تبارك الله تبارك الله. وهذيك l'appareil فيها واحد l'appareil وحده اخرى اللي كدير rajeunissement visage، فيها la radiofréquence. La radiofréquence هي هذه اللي كنخدموا بها le visage. هذه كتخدم بها ال visage، تخدم بها الوجه. هادو الصغار كنخدموا بهم ال visage. هاد الجوج هادو ديال ال rajeunissement، كيحيد هاد la radiofréquence، كيحيد les taches من الوجه، كيدير ال rajeunissement، يعني دوك les rides الصغار اللي يلاه كيبداو يتكونوا، كيتسرحوا، كيحرك حتى هو la circulation sanguine في الوجه، كيولي ديك la bonne mine، داك الوجه، ديك la brillance والاشراقه والنضاره، الاشراقه voilà كتكون فيه. وبالنسبة امينه كنديروا un soin visage basique وكنقيو الوجه وكنخدموا موراه la radiofréquence. يعني هذه هي من وراه، ضروري هذه من وراه، ضروري كنديروا هذيك. وكاينه السيدة اللي كيكون عندها مثلا les taches ولا بغات هذيك la bonne mine وجهها طافي وداك الشيء، كدير شي 3 séances بحال هكاك وكيكون عندها résultat زوينة في الاخر، كتكون ديك la bonne. راه تبارك الله باين لينا، هانتوما تشوفوا تبارك الله الجمال والاناقه دائما امينه والله العظيم، ربي يخليك. وبالنسبة اختي للاثمنه امينه، الناس اللي باغيين يعرفوا الاثمنه، بالنسبة للاثمنه حيت كيسولوني على الاثمنه، نديروا لهم شي حنا ديما عندنا الاثمنه زوينين هنايا. لا تبارك الله الصراحة، parce que حنا كاينين ماشي كاينين في quartier ديال الناس البرجوازيه، بصح يعني quartier كنمشيو مع ال quartier ديالنا على حساب ال pouvoir d'achat ديال الناس، وعاد زائد هذا الشيء غادي نديروا لهم un code promo ديالك. ايوا ان شاء الله يلاه ان شاء الله سمعوا المتتبعين اللي بغى يجي، والله الا اثمنه غزالين عندها والله العظيم، عادية جدا، عادية ما يخليكمش الصراحة، لا هي centre زوين اللي حنا كنتمنى اننا نخدموا بها ديما. عندنا الربح، تجي وحده وتجيب مثلا sa cousine ولا تجيب son amie ولا فهمتي، ما عندناش الربح تجي وحده ونزيدوا عليها وما تبقاش. لا تبارك الله، اول مرة جيت لهنايا لل centre والله العظيم الا فاش شفتو عجبني بزاف، يعني فاش شفت الاثمنه، اثمنه عادية جدا، ما كاينش الغلا كاع، ما تخافوش، غير جيو مرحبا والف مرحبا عند امينه. بارك الله فيك امينه اختي. شنو باقي غنشوفوا شي salle اخرى؟ وهنايا كاين الدوش كيف ما كتشوفوا bien sûr. هادي la salle maquillage، هادي la salle maquillage les mariées، كنديرو des packs ديال les mariées اللي زوينين. تبارك الله نتوما كتشوفوا البنات، كنديرو بحال هكا des packs اللي فيهم حمام العروسة وفيهم l'épilation وفيهم soin de visage، يعني شي total، كنشدو العروسة من de A à Z. نتوما كتشوفوا la salle هي هادي. هذاك الشيء زعما غزال الصراحة، تبارك الله ما شاء الله. لا زوين داك الشيء ونقيقي، يعني كتجي لهنا وانت كتجي مرتاحة انك كتخدم خدمة مزيانه ونقى تبارك الله. هذا les produits ما زعما تنزعمو في les produits، ما تنديروش ماشي اي حاجة، كيديروا داك الشيء زوين. وهاد la salle اختي هاد ديال l'épilation، هاد la salle هادي اختي ممكن الضو هنا، ها هو الضو. هادي la salle d'épilation كيف ما كتشوفوا ديما هاد les draps كيتبدلوا. لا تبارك الله نقيقي داك الشيء. l'épilation حتى عندنا حاجة مزيانه، واصلا حتى المكان كيعطيك واحد الهدوء واحد الراحة زوينة الصراحة. الناس تيعرفونا و les clients ديالنا راه ما لا تبارك الله تيمشيوش ديما، تيجيو وتيجيبوا ناسهم. الصراحة فاش كتلقاي شي بلاصة كترتاحي فيها، يعني الواحد كيعاود la femme كتمشي ل un centre de beauté ولا un salon، كتمشي باش تصاوب en même temps باش تخوي اللي عندها شي هم، تهضر مع البنات، صح كتعرفي على ناس والناس هما كيكونوا بلاصة تكون مريحه، تكون ترتاح فيها la femme اكثر، ماشي تمشي لشي بلاصة مثلا فيها ناس خدامين ما مزيانينش ولا ما نقياش ولا التعامل ما زوينش، كتزيد تمرض. وحتى التعامل حتى هو التعامل كلشي الصراحة مهم، la qualité في les produits، ومهم البلاصة تكون مزيانه، ومهم الناس اللي كتمشي عندهم يكونوا كيتعاملوا مزيان. هادو هما الصح اللي تبغي يكون مزيان، كلشي خاصو يكون مزيان. لا وهذا الشيء كامل، هذا الشيء كامل ديال la beauté خاص كلشي يكون مزيان باش الواحد يمشي مرتاح ويمشي نفسيته مرتاحة ويعجبو النتيجة تعجبو. هذيك النفسية ملي كتكون ال moral طالع والنفسية مرتاحة كتنعكس على الجمال. لا تبارك الله كما كتشوفوا هانتوما امينه قدامكم تبارك الله ما شاء الله. المهم هذه كما قلنا la salle ديال l'épilation. المهم غنشوفوا الحمام. هذا l'étage اللي فيه l'esthétique، حنا غادي نصوروا دابا الحمام حتى هو. OK هذا وعاد اش غنهضروا لكم على les packs ديال العريسات وهذا الا كان. المهم هذا l'étage الاول اللي كيف ما قلت لكم طلعنا ليه، هذا غير ديال l'esthétique و les salles ديال كما شفتوا ديال الماكياج ديال l'épilation ديال. المهم ها نتوما شفتوا كيفاش، يعني كل salle بوحدها داكشي عندهم غزال ومأمن وزوين. المهم هنا غنهبطوا لتحت، غنهبطوا دابا للحمام كاين في la cave لتحت كما كتشوفوا. راه كاينه واحد العروسة اليوم كما قلت لكم البنات. كما قلت لكم هنا اليوم كاينه واحد العروسة. صورنا الحمام هنا البلاصة اللي كتلبس فيها العروسة كيف ما كتشوفوا، هنا البلاصة اللي كتلبس فيها العروسة تبارك الله داكشي كي داير غزال كيحمق. شوفوا تبارك الله. تبارك الله ما شاء الله، تبارك الله. شوفوا هنا فين كتلبس العروسة، لا كان مع هاد الناس ولا هكا، واحد الريحة اللي غزاله كما كتشوفوا. وي هنا اليوم عندهم واحد العروسة كيف ما كتشوفوا، تهلاو فيها مزيان مزيان، سميتها اسماء، الله يكمل عليها بالخير والعقوبة البنات كاملين ان شاء الله. هنا كما كتشوفوا les packs اللي كيديروا ديال ال mariées، packs العاديين، تبارك الله داكشي زوين عندهم الصراحة، تبارك الله. لهلا يخطيك، لهلا يخطيك، كيصايبو تما تبارك الله. المهم كما هنا كنا في الحمام اللي كتشوفو كان غزال بزاف. المهم البنات هنايا غادي نسد la vidéo ان شاء الله. صافي يعني كيف ما صورت لكم كلشي، راه الصالون كيستاهل وزوين واثمنه عادية ودايره des prix زوينين، ويعني بالمقارنة مع ديك الخدمة ديالها والصالون ديالها يعني نقيقي وزوين، راه الاثمنه زعما عاديين، ما كاينينش في بلاصة اخرى، راه بلاصة اخرى كاين غلا من هذا الشيء وماشي بنفس ال qualité. المهم كنتمنى انكم تجيو عندها وتزوروها وتقولوا لها انا من طرف حنان. وراه اللي بغى يجي للصالون راه قلت لكم في الشارع اللي جاي من السبيت غادي للحي المحمدي، راه هي كاينه تما في الطريق ديال في الشارع ديال الترامواي، كاينه تما غطلعوا واحد الطليعة ديال السبيل، كاينه هي على يدك اليمنى، وكاينه en face معاها واحد القهوة سميتها الخضراء، يعني ما عندكمش فين تلفوا، جيو عندها ومرحبا والف مرحبا. وتعافاكم ما تنساونيش من like، اللي مازال ما دارش like واول مرة كيشوف هذا الفيديو هذا يدير اشتراك ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد، ويدير لي like like like. وشكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم وعلى المتابعة، وبسلام عليكم.